ونورة؟ شو هالحجة؟ هيدي منا حجة، امك منا مرتاحة، قلبها تعبان. بعرف انه قلبها تعبان والحل معروف، بدها مين لقلبها. بكرة لما تعمل عملية بترجع منيحة، بصير قلبها أقوى. مصيبة إذا كنت شايفة إنه القصة قصة شريان مسكر يا ست نورة. القصة قصة أسلوب حياة. هي هيك بدها، كنا مرتاحين. أنت كنت مرتاحة يمكن، بس ما بعرف ليش بطلتي. دخليك شو صار لك؟ ما صار لي شيء، ما صار شيء أبدا. جيت على أساس زيارة، استقبلناك، شاركتنا أحزاننا، فجأة صار بدك شيء تاني. شيء تاني؟ أمك منا شيء، أمك إنسانة. بعرف. لو بتعرفي ما كنت قبلت تعيش الطريقة اللي كانت عايشة فيها. صار لها 4 سنين ما في شيء بحياتها غير السيجارة وكبكوب الصوف والقبر. هيدا قبر بيي، رفيقك. لا، بيك منه رفيقي، بيك أعز صديق عندي. فإذا على القليل احترم ذكرى. نورة، أنا ما بحياتي أسأت لهالذكرى. بدك تتجوز مرته، أمي؟ من 25 سنة ساعدتهم ليتجوزوا، هلا صار بدك تتجوزها؟ بيي راح، بس أنا بعدني هون. لكن القصة قصة تملك. سميها الاسم اللي بدك إياه، بس اتركنا.